إذا نتميم مرحبا بكم معنا في الجزء الثاني من الفيديو. نقسمو على جوج غاسين دو U اللي هي غاسين دو إكس كاري بلس أن ناقص عندنا هنا بريم. دونك إكس بريم هي واحد بريم هي زيرو فوا إكس موان أن ناقص عندنا عاوتاني هنا بريم إكس بريم هي واحد بريم اللي كاينة هنا هي زيرو. دونك ناقص واحد عامل لإكس زائد واحد الكل على يو في كاري. دونك هذا مكان بالنسبة ل اف بريم دو اكس. طبعا هناك من التلاميذ غادي يقول لك واش نديرو التبسيطات وداكشي، ماشي هذا هو الهدف ديالنا في هذه المرحلة، فقط حنا بغينا غير كيفاش نستأنسو، كيفاش نخدمو كيفاش نصايبو اف بريم دو اكس. المرحلة اللي جاية هي نحاولو نجاوبو على واحد السؤال، هاد اف بريم دو اكس فاش غادي تنفعنا؟ الوغ فاش غادي تنفعنا؟ من بين المسائل اللي تتنفعنا فيه وهو ان هاد اف بريم دو اكس تتنفعنا اننا تنشوفو لو سين ديالها، الاشاره ديالها. الا كانت اف بريم دو اكس كبر من زيرو فان اف كرواسونت، الا كان اف بريم دو اكس صغر من زيرو فان اف ديكرواسونت. نديرو هنا اكزومبل. الوغ عندنا اف دو اكس ايكال اكس كاري موان 4 اكس بلس 3. هنا سي اون فونكسيون بولينوم داله حدوديه، دونك اوتوماتيكمون د دو اف ديالها هو ار و د اف بريم ديالها هو ار. الوغ ملي نبغي نصايب اف بريم دو اكس، الديريفا ديال اكس كاري هي 2 اكس، الديريفا ديال ناقص 4 اكس هي ناقص 4، الديريفا ديال 3 هي 0. دونك المرحله اللي جايه هي اتود دو سيني ديال من؟ ديال اف بريم دو اكس. هنا باش نذكرو هاد 2 اكس موان 4 تتشبه ل ا اكس بلس بي. بصفة عامة طريقة تحديد لو سين ديالها تنديرو ناقص بي على ا، ومن بعد تنديرو في اليمين سين دو ا لا كونترير دو سين دو ا. الوغ هنا الا بغينا نديرو طابلو دو سين او جدول الاشارات ديال اف بريم دو اكس، تلاحظوا بانها تتنعدم جوج اكس موان 4 تتنعدم في جوج، تتنعدم في جوج سين دو ا بلوس هنا موان هنا. هاد لو سين ديال اف بريم دو اكس اللي درسناه غادي يمكننا باش نديرو طابلو دو فارياسيون دو اف. هاد الطابلو دو فارياسيون دو اف فيه بحال شي منزل، فيه الريد شوسي والبروميي والتيراس. الريد شوسي تنكتب فيه اف، بروميي تنكتب فيه اف بريم دو اكس، والتيراس تنكتب فيها اكس. هنا تنكتب فيها دومين دو ديفينيسيون، بحال هنا كنا شفنا دومين ديفينيسيون هو ار اللي هو موان لانفيني بلس لانفيني، حنا درنا هنا من موان لانفيني تال بلس لانفيني. تنشد هاد الطابلو د سين اللي درناه هنا تنحطو هنا. هنا تحت من موان غندير سهم نازل لا تتعني بها بأن اف الي ديكروسونت تناقصية، وتحت من بلوس غندير سهم طالع لتتعني بأن اف تزايدية. هنا هاد الجدول ديال الفارياسيون او جدول التغيرات راه مزيان، ولكن ما غادي نقول كامل، تنحاول نخرج الصور ولي ليميت المرفقه ديال كل حاجه. بحال هنا عندنا جوج، غنمشي نحسب اف لي جوج، اف لي جوج هي موان زان ونكتب هنا موان زان. هنا عندنا موان لانفيني، عندنا موان لانفيني. اش نمشي ندير؟ غنحسب الليميت عند موان لانفيني. تنعرفوا بان الليميت ديال موان لانفيني ديال البولينوم، ليميت موان لانفيني ديال البولينوم راه هي ديال اكبر درجه، اوتوماتيكمون عطاتنا ليميت عند موان لانفيني ديال اكس كاري، وبما ان لا بيسونس الي بير زوجي فإن بلس لانفيني. ايضا عندي هنا ليميت عند بلس لانفيني، نمشي نحسبها دو ميم بنفس الطريقه. ليميت عند بلس لانفيني ديال اكس كاري راه هي بلس لانفيني. دونك ملي تنديرو لي ليميت والصور عاد نقدر نقول بانني حصلت على طابلو دو فارياسيون كامل مكمول. ها هو هذا اللي تتشوفوه هنا سميتو طابلو دو فارياسيون. اي افي
اتونسيون ا ايفيتي واحد ليغور تيديروها بعض التلاميذ. بارفوا طابلو دو فارياسيون تيدير فيه 3 طبقات، تلقى داير اف هنا اف بريم هنا، وجايت شي طبقه اخرى كاتب فيها مثلا 2 اكس موان 4، عاد من بعد الفوق داير اكس. لا، طابلو دو فارياسيون ضروري يكون فيه هكا. دونك هنا هذا هو طابلو دو فارياسيون. ايضا ممكن ينفعنا هاد الشيء في واحد لا نوسيون ديال لي زيكستريموم. هاد لي زيكستريموم شنو هما لا فالور مينيمال و لا فالور ماكسيمال بالعربيه. اكستريموم تيقولوا ليها المطاريف، وبالنسبه لا فالور مينيمال تقول لها قيمه دنيا، الفالور ماكسيمال تقول لها قيمه قصوى. الوغ لاحظوا معايا هنا هاد لا رومارك، عندي حسب طابلو دو فارياسيون عندنا دي كرواسونت تابعو كرواسونت اوتوماتيكمون هي اف راها تناقصية على المجال مول انفيني جوج، وتزايدية على المجال جوج بلس انفيني. نقدروا نقولوا دونك موان زان est une valeur minimale. داكوغ. دونك موان زان قيمة دنيا. باش نلاحظوا بأن باش نلقى قيمة دنيا خاصني نلقى جدول التغيرات يكون اف ديكرواسونت وتابعها كرواسونت. اما الا كانوا سولوكم على حول لا فالور ماكسيمال، ديك الساعه غادي خصكم تلقاو في لو طابلو اف كرواسونت عاد تبعها ديكرواسونت، يعني طالعه عاد من بعد نازله. ديك الساعه ملي غتكون طالعه عاد من بعد نازله، يكون هاد القيمه لا فالور هنا تكون هي سميتها لا فالور ماكسيمال. وهنا فالور مينيمال فالور ماكسيمال بجوجهم تيتسماو اكستريموم. اذا قيمه دنيا قيمه قصوى بجوجهم تيتسماو مطاريف الداله. ندير واحد المثال، مثلا درت واحد طابلو دو فارياسيون ولقيت بحال هكا ديكرواسونت كرواسونت ديكرواسونت. اش تلاحظوا هنا كاين عندي هنا جوج وكاين عندي هنا 5 ياك. الوغ هاد البلاصه اللي فيها ديكرواسونت تبعها كرواسونت هادي غادي تكون فالور مينيمال. مينيمال مين. وهاد ال5 اللي تتشوفوها هنا كرواسونت تبع ديكرواسونت هادي تتسمى فالور ماكس. اذا باش تلقى لي زيكستريموم خاص بالنسبه للفالور مينيمال خاصها تكون ديكرواسونت تبعها كرواسونت، والفالور ماكسيمال خاصها تكون كرواسونت تبعها ديكرواسونت. اذا الان اش غادي تحاولوا ديروا لنا؟ تحاولوا ديروا لنا سلسله تمارين المرفقه، سلسله التمارين اللي درناها اللي غتلقاوها مع الفيديو. و ديك الساعة باش المرة الأخرى نحاولوا نصحوها إن شاء الله. حظ سعيد. مع تحيات تميز كونساي. شكرا.